بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعيني الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم معانا النهاردة في الفيديو الثاني من سلسلة مهارات في الإكسل. احنا كنا الفيديو اللي فات لو فاكرين كنا شفنا عندنا السكيل ليست دي، وكنا اتكلمنا في الفي لوك اب اللي هو ده، والنهارده معادنا مع السكيل رقم 2 اللي هي البيفت تيبل، وهنبتدي بقى نشوف ايه هي البيفت تيبل دي وتشوف بتعمل ايه. انا عندي جدول زي ده مليان داتا، عايز اعمل تقرير يعني ملخص للجدول دوت. هنفترض ان الجدول ده لو كبير معايا وعايز الخصه، اقدر اعمل الكلام ده ازاي؟ انا بفترض ان انا عندي ده تيم المبيعات بتاعتي. نفترض ان احنا شركة بنبيع اجهزة الكترونية، منظفات، عطور، ايا كان البيع بتاعنا. انا عندي ده تيم المبيعات، عندي خالد واسامة ومحمد وحسام. ده شهر يناير المبيعات بتاعتهم اهي، وكذلك في فبراير تمام 23، وكذلك في مارس 23، ونفس القصة معانا هنا اهوت ايه اول 3 شهور برضو من 2024. انا عايز بقى اعمل ملخص، عايز اعمل تحليل بيانات للداتا ديت. اقدر اعمل الكلام ده ازاي؟ لو انا جيت سالتك وانت ما عندكش مهارات في الاكسل مثلا، او ما اتعلمتش مهاره البيفت تيبل، وقلت لك انا عايز اعرف اجمالي مبيعات خالد في ال6 شهور دول كانوا كام، هتقوم انت فاتح الاله كده وهتقوم جاي عامل، هو جه هنا بص انا معلم لك على خالد بالاخضر واسامه بالاورنج عشان انا هعمل مقارنه كده في تريكايه كده عايز اوريها لك، فانت ركز معايا. ادي خالد اهو في يناير باع ب 2000، وفي فبراير باع ب 25000 و36، وهكذا لحد ايه الشهر السادس. فاحنا هتقوم انت فاتح الاله وتقول لي 2000 زائد تمام 25000 زائد 36000 زائد 3000 زائد 0 زائد 10000 اهو. هتقول لي باع ب 76000 جنيه في ال6 شهور. كذلك مع اسامه هتعمل نفس الحركه، محمد، حسام، هتعمل نفس الحركه مع كل الناس بتاعتك عشان خاطر تقول ان الناس دي عملت اجمالي مبيعات قد كده. او لو انت يعني اتعلمت حاجه في الاكسل في داله اسمها سم اف، لو انت اتعلمتها تستخدم سم اف وتعمل الايه القصه دي. طب احنا بقى عندنا قصة اجمل واسهل، وبتدينا بقى فرايتي او بتدينا امكانيات كتير غير بس ان انا بعمل المجموع بتاعهم. بس الاول تعال نشوف كده بنعمل البيفت تيبل ده ازاي وايه التريكات اللي فيه. انا دلوقتي عايز اعمل بيفت تيبل او تقرير ملخص للداتا دي. هقف جوه الجدول في اي حتة وهقول له انسيرت واقول له بيفت تيبل، هتلاقيه محدد لي التيبل بتاعي. او ان انا الطريقه الثانيه، وخلي بالك من اللي حصل واللي هيحصل دلوقتي تاني هيتكرر، انا هحدد الجدول كده وهقول له انسيرت بيفت تيبل. بص هنا اخدت بالك هو محدد لي الرينج لحد فين؟ محدده لي من A1 لحد D25. طب انا الكولوم اللي فيه المبيعات هو الكولوم رقم E، الكولوم E هو ما جابهوش معايا ليه؟ تمام؟ انا هلغي التظليله بتاعت الجدول دي وهعمل لك انسيرت من غير ما اظلل عشان التظليله دي ما تخيلكش. ماشي، انا هعمل انسيرت بيفت تيبل. بص هنا الجدول حدوده فين اللي هو هيعمل عليه البيفت تيبل، ما جابش الكولوم الاي عشان خاطر ده اصلا الكولوم اللي فيه المبيعات. طب ايه السبب؟ اول تريكايه لازم تعرفها ان انا هدوس كانسل كده، الرو الاولاني ده تمام، مش ده بالنسبه لي ده الهيدر صح؟ ما ينفعش الهيدر يكون فيه خليه فاضيه، مش هيجيبها معايا. فانا لازما عشان الكولوم ده يجي معايا لازما اول خليه في الجدول من فوق يكون فيها داتا. فانا هكتب له هنا كلمه سيلز تمام. وتعالى بقى ايه نعمل انسيرت بيفت تيبل وشوف ايه اللي هيحصل. اهو بص كده جاب كولوم الاي معايا، حتى هنا اهو في التيبل رينج بيقول لك من A1 ل A25. فدي اول تريكايه، لازما الهيدر يكون فيه كل الخلايا بتاعته يكون فيها داتا. ما ينفعش يبقى عندي كولوم ما فيهوش داتا او كولوم يعني فيه اول خليه فاضيه. دي اول تريكه. تعالى كده ندوس اوكي وتعالى نشوف احنا البيفت تيبل ده شكله عامل ازاي. بص يا صديقي، في عندي هنا الفيلدز بتاعت البيفت تيبل. انا اي حاجه هحطها هنا هتظهر هنا جوه التشارت ده تمام. عندي الفلتر وعندي الكولوم وعندي الرو وعندي الفاليوز تمام. الفلترز والكولومز في معظم الاحيان غالبا انت مش هتحتاجهم، فاحنا مش هنضيع وقت فيهم. بس خلي بالك في بعض التقارير انت ممكن تحتاج فيهم، انت ممكن تبقى تدخل وتعمل ايه تجرب وتشوف هيبقى الشكل عامل ازاي. لكن خلينا نخش في الكلام المهم اللي بيدينا تحاليل وبيدينا تحليلات وبيدينا يعني قيم وحاجات كده نقدر نطلع منها بحاجه مفيده. فانا عندي هنا الروز ده وعندي الفاليوز.
انا عايز اجيب اجمالي المبيعات بتاعت شخص معين في فتره معينه. فانا مثلا لو انا عايز اجيب النيم كده اول حاجه، وعايز اجيب اجمالي المبيعات هحطها في الفاليوز. تمام. اول قيمه انا بحطها في الروز هنا بيسميها لي هو الرو ليبلز. تمام. لكن لما باجي احط اي فيلد من دول او اي كولوم من دول هيظهر لي بالاسم بتاعه. تعال نجرب، تعال نحط الامب كود قبل النيم. احط الامب كود اهو بقى الرو ليبل، هيطلع لي الكولوم زي ما انت شايف كده، كل فيلد تحت الفيلد اللي بعده. انا مش عايز المنظر ده، فانا عايز اجيب كده الامب كود في كولوم والنيم في كولوم. فانا هاجي اول حاجه هشيل السب توتال ديت، وبعدين ادوس كليك يمين تاني وهخش على الفيلد سيتنج وهخش على اللاي اوت، واتاكد ان هنا شو ايتم ليبلز ان تابلر فورم. هختار الاختيار دوت وهقول له اوكي، هيفصل لي ده عن ده. واعمل نفس الحركه في كل الكولومز بتاعت الرو. اي فيلد جوه الرو اعمل فيه نفس الحركه ديت، هشيل السب توتال واخش في اللاي اوت واقول له شو ايتم ليبلز ان تابلر فورم. دي اول حاجه. خلاص كده جاب لي بقى هنا لما انا حطيت السيلز هنا في الفاليوز جاب لي كاونت اوف سيلز، يعني الراجل ده عمل كام بيعه في خلال الفتره ديت. طب انا مش عايز الكاونت، انا عايز الصم. فانا عندي هنا اقدر ادوس كليك يمين واقول له فاليو فيلد سيتنج، هات لي الصم يعني الاجمالي. طب انا اقدر اعمل ايه تاني تحليلات من البيفت تيبل؟ بص يا صديقي، اول حاجه عايز اقولها لك بالنسبه للروز هنا، لو انا جيت حبيت اكرر النيم ده كده واجيبه هنا مش هيتكرر معايا. ليه؟ هو نزل مره واحده خلاص، دي تقسيمه هو بيقسمها، فخلاص انت مش محتاج تقسمها مرتين. ولكن انا محتاج بقى القيم ديت اتلاعب بيها واجيب كذا قيمه من القيمه دي. تمام. فانا اقدر اكرر هنا اي حاجه بحطها في الفاليوز اقدر اكررها كذا مره. فانا هكرر السيلز دي 5 مرات، انا حطيتها ادي الرابعه وادي الخامسه عشان اوريك انا اقدر اعمل ايه بالبيفت تيبل. انا هنا جبت الصم، دوست كليك يمين وقلت له فاليو فيلد سيتنج وقلت له هات لي الايه الصم يعني المجموع بتاعهم. هنا الكاونت اوف سيلز هخليها كاونت، لو هي ما كانتش كاونت وانا عايز اجيبها كاونت برضو كليك يمين وفاليو فيلد سيتنج وهقول له ايه هات لي الكاونت. طيب انا دلوقتي عايز اعمل ايه؟ عايز اجيب اقل قيمه وعايز اجيب اعلى قيمه. فانا هجيب هنا فاليو فيلد سيتنج المين يعني المينيمم اللي هي اقل قيمه. في الكولوم اللي بعديه هاجي هنا واقول له فيلد سيتنج وهقول له ايه هات لي الماكسيمم يعني هات لي اعلى قيمه. وتعالى نروح هنا ونقول له عايز المتوسط بقى مجموعهم على عددهم. فانا هاجي هنا اقدر اقول له هات لي الافريج. تعالى كده نروح على البيفت تيبل وبعد كده على الداتا الاساسيه وبعد كده نرجع على البيفت تيبل بتاعنا. ادي الداتا الاساسيه بتاعتنا. لو انا قلت خالد عايز اجيب هو باع كام بيعه واقل بيعه كانت كام واعلى بيعه كانت كام والمتوسط بتاعهم. اقل بيعه هتشوف ادي خالد اللي متظلل بالاخضر، هو هنا في يناير باع ب 2000 وهنا في فبراير 23 25000 ومارس 36000. بعد كده يناير 24 باع ب 3000، في فبراير زيرو. تمام. وفي مارس باع ب 10000. بالنسبه لي انا كراجل بتاع بحلل بيانات البيعه اللي هي الزيرو دي خلاص ما تلزمنيش في حاجه، يعني هو كده معناها ان الراجل ما باعش. يبقى اقل قيمه من الحاجات اللي هو باعها كام؟ بالظبط كده هتقول لي ال 2000. طيب عدد المبيعات كام؟ هم دول 6 شهور فيهم شهر ما باعش فيه، يبقى هو باع كام؟ باع 5 بيعات. طب تعالى نشوف محمد او تعالى نشوف اسامه برضو ايه القصه بتاعته. لما تيجي تبص هنا هتلاقي 10000 و15 و24 وهنا فاضي ما باعش وهنا 40000 وهنا 2500. لما اجي اقول لك اقل قيمه اللي هي المينيمم كانت كام؟ هتقول لي 2500. طب والاعلى 40000 بالظبط كده. طب باع كام بيعه؟ برضو نفس القصه، عندي 6 شهور في شهر ما باعش فيه يبقى هو باع ايه؟ 5 بيعات. صح كده؟ طب لو انا جيت قلت لك المتوسط هتيجي تقول مجموع الشهور، يعني احنا كنا عاملين على الآلة قلنا ان خالد باع ب 76000 صح كده؟ على كام شهر؟ على 6 شهور او على 5 شهور. طيب تعال نشوف على ال6 هيديني كام وعلى ال5 هيديني كام. بص كده على 6 اداني 12666 ده المتوسط بتاعه. طب لو احنا قلنا 76000 تمام على 5 هيديني كام؟ اداني 15200. طب تعالى اسامه، تعالى بقى نشوف الكلام ده في البيفت تيبل. في تريكايه هنا عايز اقول لك عليها. تعالى هنا كده ادي خالد. تمام. خالد اهو 76000 باع 6 بيعات. الله،
طب اسامه 91500 باع 5 بيعات. طب ازاي؟ طب تعالى نشوف الكولوم اللي بعديه اللي هو بتاع المينيمم. خالد اقل قيمه كانت 0، اسامه اقل قيمه 2500. طب ليه ما جابليش اسامه اقل قيمه كانت 0 اللي هو الشهر اللي ما باعش فيه زي ما عمل مع خالد وجاب لي عدد مبيعاته 6؟ او كان يعمل العكس هنا مع خالد، كان يقول لي 5 زي ما عمل مع اسامه ويجيب لي اقل قيمه اللي هي ال 2000. طيب هنا بص المتوسط بتاع خالد 12666 اللي احنا جبناه من شويه. هقول لك ليه يا صديقي؟ لان الاكسل لما انت بتديله كولوم او بتديله خليه فيها قيمه، مش الزيرو ده قيمه هتقول لي ده زيرو، فانا هقول لك حتى لو زيرو فهو بيعتبرها ان الخليه جواها قيمه حتى لو كانت القيمه دي زيرو، فبالتالي بيعدها معايا وبيحسبها من ضمن الحسبه بتاعته. لكن انا لو مش عايز ده يحصل يبقى انا هعمل ريبليس للزيرو دي بفاضي، همسح الزيرو دي كده وتعالى نعمل ريفريش للبيفت تيبل ونشوف ايه اللي هيحصل. تعالى كده نعمل ريفريش اول اهو. بص بقى يا صديقي، خالد بقى 5 بيعات. بص الاجمالي ما اتغيرش واعلى قيمه ما اتغيرتش، لان هتلاقي خالد اهو اعلى قيمه 36000 واعلى قيمه عند اسامه 40000. لكن اللي اتغير معايا حاجتين، الكاونت اوف سيلز اللي هو عدد المبيعات عدد البيعات، وهنا المينيمم اللي هي اقل قيمه، وهتلاقي كمان المتوسط اختلف معاك. هنا خالد بقى 5 بيعات، المينيمم بقت 2000 والافريج بقى 15200 لانه هو قسم التوتال على 5 بيعات. المره اللي فاتت كان قسم التوتال على 6 بيعات، فبالتالي هيتغير معايا الكاونت والمينيمم والافريج لما اشيل القيمه اللي موجوده جوه الخليه اعمل لها ديليت، فمش هيعدها معايا. لكن ايا كانت القيمه اللي جواها سواء زيرو او اي قيمه مختلفه هيعدها معايا من ضمن العدد البيعات، والقيمه اللي جواها اللي هي زيرو هيجيبها لي على اساس ان هي المينيمم بتاعتي. تمام؟ اقدر بقى اعمل ايه؟ ممكن اعمل تقسيمات تانية. لو افترض ده الاجمالي بتاع ال6 شهور، يعني ده مبيعات خالد 76000 في ال6 شهور اللي هم الثلاثه بتوع 23 والثلاثه بتوع 24، وكذلك اسامه. تعالى بقى نشوف كده لو انا عايز اجيب مبيعات 23 لوحدها و24 لوحدها، سهله جدا. هتقوم جاي باليير دي وحاططها جوه التقسيمه بتاعت الروز، وهاجي هنا على اليير برضو اعمل نفس القصه كده، هقول له شيل لي السب توتال واتاكد ان اللي اوت معمول ان تابلر فورم اهو كده، واقول له اوكي. تعالى بقى نبص كده هلاقي ان هو محمد في 23 مبيعاته قد كده و24 مبيعاته قد كده. تعالى نروح عند خالد اللي احنا كنا بنعمل المثال عليه، هتلاقي ان خالد في 23 كان بايع ب 63000 وفي 24 كان بايع ب 13000. تمام؟ لو جمعتهم على بعض هيطلعوا ال 76000 بتوعنا، وكذلك اسامه. طب لو انا عايز اعمل، بص كده انا عندي الجدول هنا، يناير راصص لي كل الناس ورا بعضيها، فبراير راصص لي كل الناس ورا بعضيها. لا انا عايز بقى خالد يرص لي الشهور بتاعته ورا بعضيها. سهله جدا، هروح كده في البيفت تيبل واقول له هات لي تقسيمه المنص بتاعتي كمان اهي. هتقول لي طب انا كده ما عملتش حاجه، هقول لك ايوه ما انا ما عملتش حاجه، انا كل اللي انا عملته ان انا جبت خالد او محمد كل شهوره ورا بعض، بعد كده حسام كل شهوره ورا بعض، بعد كده خالد عندي ال6 شهور اهمت ورا بعض، واسامه ال6 شهور ورا بعض. طب انا عايز اشيل تقسيمه من دول، عايز اشيل تقسيمه المنص، اقدر بكليك شمال على المنص كده واطلع بيها لفوق كده انا مسحتها. او ان انا دلوقتي عايز اشيل التقسيمه بتاعت الير، اجي على السهم ده ادوس عليه هلاقي عندي اهوت اختيارات زي ما انت شايف كده، هقول له ايه؟ ريموف فيلد. خلاص كده هيرجعني للتقسيمه الاولانيه خالص اللي هي او التجميعه بتاعت ال6 شهور اللي انا كنت عاملها. زي ما انت شايف كده اقدر ان انا اعمل حاجات بالبيفت تيبل عظيمه. تمام؟ ودي طريقه يعني اشيك واسهل واكثر احترافيه، واقدر اطلع منها بيانات كتير وتحليلات كتير لاي جدول مهما كانت حجم الداتا اللي جواه. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه، واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.